السلام عليكم الزول في اللون. فوالا اليوم جيتكم فيديو جديدة باش نقول لكم على لارتيكل 102 تاع لا كونستيتيسيون اللي راهم كاع الناس تهضر عليه، والناس كاع راهم يا دي ديبا، راهم دايرين دي ديبا على جال هاد المشكل هدايا، باسكو زعما قايد صالح دار لهم حجرة في الصباط. زعما فوالا راهم الناس كاع كيفاش ومنا، والارتيكل 102 والارتيكل 102 لازم يمشي مع الارتيكل 7 وهادي وهكذا، والناس جابوا لي سبيسياليست ويا هضروا. والله غير حبيت نعرف حاجه برك هنايا. عبالكم en 1958 en pleine guerre d'Algérie il y a eu la naissance de la 5e République française. وعلى بالكم l'Algérie كانت une république، enfin كانت تابعه la République française، كانت un département. دونك حنا كنا زعما لي فرونسي. En 58 كي جا دوغول دار لا 5e ريبوبليك، و في لا 5e ريبوبليك واش داروا زعما حبوا جوستومون هي كاع لا 5e ريبوبليك ان فيت الي ني اون الجيري، باسكو على جال لي زيفينمون دالجيري اللي صرا هذاك المشكل باش عاودوا لا دوغول. و فوالا نهار ولا واش دار، بدل كاع لي لوا باش جوستومون باش لي زانديجان اللي كانوا بكري محقورين، وحنا باسكو يعطونا لي زانديجان باش باسكو كنا محقورين ومنا، زعما حبوا يعطونا لي لوا، حبوا يعطونا لي ميم دروا كو لي فرونسي، زعما لي كولون. الوغ واش ولاو يديروا، زعما دوغول الى ديسيدي باللي فوالا لي زالجيريان يولوا يقراو مع لي فرونسي، ولاو عندهم الدروا، عندهم لي لوجمون سوسيو، يخي بداك بداو يبنوا لي لوجمون سوسيو هذاك الوقت و سون بيتي، زعما ولاو يبنوا لي نوفو كارتيي هذوك كيما تاع تحكموا بايزون كيما في الجي، نعرف الجي كيما في الجي بايزون تحكم الكارتي تاع لي دون ولا تاع ديار جماعه في الحراج، ولا هذوك كاع سي دي كارتي، ولا لي زاشيلان في الحراج ثاني، هذوك سي سون دي نوفو كارتي بناوهم pour justement pour le social، pour les gens اللي كانوا يسكنوا في البرارك ومنا عطاو لهم زعما سي بور باش الناس هذوما زعما يعاودوا يحسوا روحهم فرونسي، باش يقبلوا باش يدوروا على لا ريفوليسيون، باش يدوروا على الناس اللي راهم في الجبل ومنا. قال حنايا فوالا حنايا فينالمون فرنسا راهي هايله، راهي معانا بيان، راهم بدلوا لي لوا، on a les mêmes droits que les Français، donc il n'y a pas lieu d'avoir l'indépendance، on préfère rester comme ça. هما عم بالهم هكذا، دوغول عم بالو هكذا، فوالا دار لا لوا كريميو، باردون لا واسمو البلان دو كونستانتين، باردون سيتي لو بلان دو كونستانتين على ليبوك، هذاك لو بلان هذاك اللي زعما باش جوستومون باش يديروا لي غران ترافو، باش زعما لي زالجيريان زعما يحسوا روحهم حاله، يحسوا روحهم شغل فريمون زعما انتيغري في لا سوسيتي فرونسيز. Eh ben, le problème, c'est que en 132 ans, les Français ما داروا والو pour les Algériens. عم بالهم en 58 زعما 130 ans après، عم بالهم زعما يروحوا يشروا لي زالجيريان. كاين اللي مشاو في الخط، كاين حركه مشاو في الخط، زعما هذوك الكلاب هذوك اللي زعما قبلوا، قال لك حنا رانا ملاح هكذا، علاش نحوسوا نديروا الاستقلال ومنا. بصح لا غروند ماجوريتي اكرازونت هادوك الناس كاع ما قبلوش بهذا الشيء، وقالوا لهم ما تكلخولناش حنايا، ما كان لا، سي با لا بان، سي فيني، سي ترو طار، دوك لازم تخرجوا. الو هما ا ليبوك جدودنا واش داروا، ما قبلوش بهاد لي لوا، ما قبلوا والو، قال لهم حنايا با دو نيغوسياسيون، حنا تروحوا ما كاش تمسخير. فوالا الور اليوم كيف اليوم زعما دوكا ما فهمت انايا، باسكو هذاك قايد البغل هذاك زعما شغل داير لكم زعما حجره في الصباط، عطا لكم زعما لارتيكل 102، مزالكم تنيغوسيو زعما، ودايرين دي كونفيرونس، ودايرين زعما لي ديبا في التلفزيون وباغ انترنت ومنا في اليوتيوب والحاله زعما وكدا، اسكو 102 لازم يمشي مع 107، مزالكم تهضروا مع عصابه السراقين الكلاب هذوما اللي خلاو البلاد اون 60 طون، هما يسرقوا فينا، زعما دوكا جيناهم عزاز حنايا زعما، ولا ما كاش نيغوسياسيون، ما كان لا 102 لا 107 لا والو. كيفاش دوكا اي كونستيتيسيون، دوكا تهضروا على لي زارتيكل تاع اون كونستيتيسيون كي ا ايتي فوتي بار دي فولور، كي elle-même, la constitution elle-même, elle est anticonstitutionnelle. Déjà, elle est anticonstitutionnelle. Pourquoi? Parce que votaw عليها شكون؟ votaw عليها des députés ما عندهمش صلاحيات، ما عندهمش ils sont illégitimes. واحد ما فوت عليهم الناس هذوما، واحد ما فوت عليهم،
Il y a eu un trucage électoral depuis 62 ما كاش des élections libres en Algérie. Donc ما كاش منها هادوما كاع لي constitutions algériennes ولا كاع لي فوت هادوما اللي صراو في الجزائر que ce soit بوتفليقه ولا كاع ce sont des gens illégitimes. ما كاش لي فوت عليهم. يا با صحاب الكاشير شويه هكذا جابوهم بالكيران هو هذوك اللي يفوتيو بالبكري توجور لي ميم هما وولادهم حركه هذوك هما اللي يفوتيو. Donc, ils sont d'abord eux-mêmes illégitimes et tout ce qui vient d'eux, c'est illégitime. Tout ce qui vient d'eux, les lois, كلش تاعهم anti-constitutionnel. هادوك الحوايج داروهم كونتر الشعب. خداعين. كيفاش نتوما تروحوا تنيغوسيو ديال لوا تروحوا ديروا نتوما تروحوا ديروا دي زاناليز على دي زارتيكل اللي داروهم هما الوغ سا سي دي بياج الوغ سا سي ان بوازون. ما عنديش الوقت انا نهضر على 102 ولا هاد الناس لازم يخرجوا يفو كي سورت ما كانش ما تنيغوسيو معنا والو ما نهضروا لا 102 لا والو سي سون دي جون كي دوف بارتير سي اون مافيا لازم يروحوا كاع كيما راهم سي تو يا با واش نو هذا 102 منا ما كانش 102 102 تاعك ما على باليش بيه كاع ولا اكزيستي لازم تروح كي انت كي جماعه تاعك روحوا رفدوا دوزانكم يرحم باباكم خطونا سي بون ما نسمعوا لكمش دوكا والله غير لو كان تجيبوا لنا واش تجيبوا لنا والله وتحطوا لنا واش تحطوا لنا دوكا ما نامنوكمش سي فيني خلاص الشعب خلاص قال لكم صاي ما نامنوكمش سي فيني او سبحان الله رفدوا دوزانكم وروحوا علينا خلاص يا سيدي او ما كان لا 102 لا والو. وانا عندي نقول لكم حاجه اقسم بالله بجميع واحد لي شغل يحب يسمع هكذا شغل اللي يقول لك داكور 102 بصح لازم نزيدوا معاه لو 7 ومنا انا من جميع الناس اللي يخموا هكذا والله العظيم بور موا سي حركه سمحوا لي كيما بكري في 58 اللي كانوا زعما هكذا مليحه معليش بوكوا شغل هادي وهادي بور موا سوا توي بور لا ريفولوسيون سوا توي كونتر لا ريفولوسيون مي اونتر لي دو ما كاش منها سي با فري. الور هاد الناس هادو ما يرحم بابكم تو سكي سور دو ارموه في الزبل حاشاكم ارموه ما تقبلوا منهم والو ما تنيغوسيو معاهم والو وما تريتيو حتى حاجه ان سوجي اللي يجي من عندهم فو لو تريتي با اون با طون بيردر ما عندناش الوقت اون با طون. هاد الناس هادو ما راهم بالعاني يديرونا هكذا باش حنايا نقصروا وباش يجيبوا بينا الوقت اون با طون سبحان الله. دوكا لازم ديسيديو يا ناس سبحان الله دوكا لازم لنا لي ريبريزونطون تاعنا باسكو ماذا بيهم نبقاو هكذا ما عندنا لا لي ريبريزونطون لا والو مال بلا راعي نمشيو برك شغل بقر مانيفيستيو كل جمعه نضربكو كل جمعه يجيبوا لنا طعام يجيبوا لنا تمر ومنا وعلى باليش وشغل رانا في حمام مريغه زعما رانا نضربك ومنا وشنو هذا دي ريفوليسيون هذه تقعدوا بينا نتوما او ما كاش منها هاديه لازم سيفيني خلاص دوكا هاد الناس لازم يروحوا وحنا دوكا لازم نادي ريبريزونطون نحبونا نكرهوا باسكو على بالي يقول لك لا ماشي وقتها كيفاش ماشي وقتها دوكا باش يهضروا هاد الناس هادو ما اسمعوهم في التلفزيون واش راهم يقولوا من جميع اللي يجي يهضر يكون من لا ريفوليسيون يجي يهضر واحد من الحراك يقولوا له نتايا ما عندكش ونافي با لا ليجيتيميتي باش تهضر او نون دو بوبل او نون دو الحراك علاه باسكو هاد الناس هادوما ماذا بيهم واحد ما يهضر او نون دو الحراك وكاش لازم ماذا بيهم ما عندنا حتى لو بريزونطون ماذا بيهم هما اللي يستغلوا هاد الحراك هدايا باش هما يمشونا كيما يحبوا ماذا بيهم يكون حتى واحد ماذا بيهم اون اورا اوكا ريبريزونطون ماذا بيهم اون ريسترا كوم سا سي ميو بور هكذا ماذا بيهم يعجبهم الحال هكذايا ما كاش منها هادي يا ناس سبحان الله لازم لنا دي ريبريزونطون واش بيكم هبلتوا ها يا سيدي هم خرجوا هم راحوا دوك يرفدوا دوزانهم يروحوا يديماريو طياراتهم هربوا راحوا يخلونا وحدنا وبعد كيفاش يصرى لنا حنايا كيفاش ندقاتلوا بيناتنا واحد يقول لك انا لا الاخر هكذا الاخر لازم دوكا نديسيديو ما كاش منها ما خلوش حتى كيروحوا باش نديسيديو شكون يحكم اسمه لو غوفرنمون بروفيزوار نو لازم دوكا ما يكلخولناش وبعد حنا اون فالو امبوزي قال دوكا اسمعوا الطابلات ريحوا مع هاد الناس تعطيهم المفاتح وتعطيهم كاع واش ديتو واش ما ديتوش وطبقوا باسكو بعد حنا هم راحوا مع من حنا دوك مع من هضروا مع من شكون حنايا دوكا شكون يريبريزونتينا حنايا شكون كل واحد يقول لك انا صرنا كيما 62 باقي يولي طاق على منطق واحد يحب يدي لاخر نو لازم نورغانيزيو روحنا من دوك يا ناس سبحان الله دوكا لازم نورغانيزيو روحنا لازم ندير ريبريزونطون
هاهم الناس باينين دوكا، باينين، كاين ناس باينين يا سبحان الله. شوفوا نتوما ميزوا بعينيكم، كاين ناس باينين، هادو الناس نخيروهم نديروا فيهم الامان ونخيروهم يا اخي سي بروفيزوار. لا واو، حكومه من 62 وفرنسا من 1830 خرجناهم، كي زعما هادو ما يجوا زعما خفتوا يدوا البوفوار وباك ما يروحوش، هادو ما في دقيقه نحوزوهم. الا غدوه زعما واحد فيهم يحب زعما شغل يبدا يلعبها منا في دقيقه يروح. واش بيكم؟ مي بصح يفو بروند لا ديسيزيون تو سويت. قال لي الناس نخرجوا افيك دي سلوغون، قال احنا حبينا فلان، حبينا فلان، هذاك هو. نتفاهموا ان كونسونسيوس، اون بيرسون دو كونسونسيوس، واحد تما اللي بان لنا هكذا بيبري مليح، هذاك نديروا عليه نهضروا نحكموا دي سلوغون نحكموا الاخر، قال هذاك هو. باسكو الدوله تخاف واحد يكون ريبريزونطون عنده قوي زعما شغل هكذا، واحد كان دو ليجيتيم الشعب كاع يحبوا. ما يحبوش هكذاك هما، ماذا بيهم نبقاو هكذا نخرجوا كل جمعه نطبلوا. او خافوا ربي سبحان الله، ما نبقاوش هكذايا. ارتيكل 102 ارتيكل واش هذا ارتيكل 102 ما نقصرش على ارتيكل 102 كاع انايا سي فيني، يخرجوا ايفا بور تو سي بون. هيا يما السلام عليكم، وان شاء الله ربي يجيب الخير لبلادنا وتوجو سلميه. مي وشنو يا ناس خي تفهمنا، لازم لازم من دوك نبداو في au niveau des mairies, au niveau des sociétés nationales, au niveau de كاع لي انستيتيوشن تاع ليطا، لازم تخرجوا كاع لي ريبريزونطون اللي راهم يحكموا في هاد الاخر لي انستيتيوشن هذوما. لازم من دوك نتوما ديروا دي ميني ريفوليسيون، ديروا لهم كوديتا، خرجوهم هاد الناس الكلاب هذوما السراقين اللي محاكمين، لي مير، لي والي، لي شيف دايره، لي ديريكتور دو سوسيتي ناسيونال، هادو كاع تحوزوهم باسكو كاع سراقين. حاشا اللي ما يسهلهاش بالك 5%، كاع سراقين. واش راكم تسناو نتوما؟ راكم تخدموا في لي سوسيتي يا بداو من دوك ديروا لي كراف، حوزوهم هاد الناس، حوزوهم باش يجي نهار يجي ان غوفرنمون بروفيزوار تجيه سهله باسكو يفا تريتي افيك دي جون اللي داروهم الناس، اللي داروهم الشعب. لازم من دوك ما نبقاوش نتسناو حنايا زعما حتى كي يجي غوفرنمون جديد وبعد نبقاو وهذوك الكلاب اللي تحت يبقاو هما توجور لي ميم. نو ما كاش منها، لازم من دوك يفو يالي فوق سيليغي دوكا. ما نبقاوش نتسناو حنا كل جمعه نخرجوا نطبلوا. شنو هذايا؟ واحد جايب لي زرنا، الاخر جايب لي على باليش. خلونا من التمسخير تاعكم. واقيلا جدودنا واقيلا لا ريفوليسيون ديروها بدرابك، واقيلا قعدوش بينا هكذا. السلام عليكم. مالا هيا على خير.